طريقه صحيحه باش نعمروا ورقة حيازه درون في الجزائر. درت هذا la vidéo باش كي تكون تعمر في الورقة ما تغلطش، باش ما تقعدش رايح جاي على جال غلطه صغيرة، وتاني باش نسهلوا الخدمة تاع المركز هكا باش يسهلوا لكم الامور easy peasy. تبع تشوف معنا la vidéo. نبداو الطبيعة القانونية للمصرح. اذا كنت انت ليك تصرح عليه تكتب طبيعي، ولا كانت راح تكون شركة ولا ب registre commerce ولا اكتبها معنوي. بين الممضي اسفله، بين المولود، هذه الجنسية، رقم التعريف تاع la carte d'identité، العنوان، هادو ما باينين كامل. حاجة ثانية، ما تغلطش في الايميل تاعك وما تغلطش في ال numéro ديالك، هذه حاجة مهمة. المهنة، كما انا درت صانع محتوى سياحي، خاطرش انا هنايا صرحت بطاقة المقاول الذاتي. كما هنا رقم السجل التجاري درت رقم البطاقة المقاول الذاتي، الاسم التجاري درت الانستغرام تاعي ولا وهملاوي، هذه هي. وكان نروحوا للصح، منظومة الطيارة بدون طيار. شوفوا شبيبة، هنايا النوع واش ديروا؟ متعدد الدوار، كوشيها لتما. المصنع، وش هو النوع تاع الدرون تاعك؟ كيما انا عندي DJI، كتب DJI. الرقم التسلسلي تاع الدرون، تدخل للدرون، تروح profile، تروح device management، اكيد تما تلقى الرقم التسلسلي تاع الدرون. الصنف، كما انا عندي DJI Mini 3 Pro، كتبت لهم الصنف. دير السرعة القصوى، السرعة القصوى عند الطيران، هادو وين تلقاهم؟ هادو ما تلقاهم، ادخل لل site تاع DJI، دير نوع الدرون اللي عندك، يخرج لك السرعة القصوى شحال يطلع شحال منا. اقصى مده طيران راهي باينة، 20 دقيقه، كاين عنده 15 دقيقه، كاين عنده نص ساعة، كل واحد وكيفاش. هنا لازم ما نغلطوش. منظومة اليقظة الجغرافية ديروا كمان نعم. زيد منظومة التعريف الالكتروني، هاي لك منظومة التعريف الالكتروني، ديروا نعم، بالك دير لا. حنا نموذج نعاودوها، نكتبوا DJI Mini 3 Pro، تاريخ وقتاش هو الدرون وقتاش خرج، الوزن الكلي، الوزن بدون الحموله، قلت لكم هادو تلقاهم في ال site تاع DJI، هذه ديروهم بالكيلوغرام حولوا. المستوى الارتفاع ديروا 120 متر. مصدر الطاقة بين ال batterie راح تكون ليثيوم. هنايا شوفوا، هنايا كما عندنا دوكا الاشارة الضوئية دير نعم. رقم التعريف الالكتروني هذه لازم ديرهم. رقم التعريف الالكتروني كيف؟ قلت لكم تدخلوا device management، تروحوا كاين اللي يكون عنده كيف كيف كيما ال numéro série كيما رقم تعريف الكتروني، يكونوا واحد كيما ميني 3، وكاينين des drones واحد اخرين بالك تلقاهم différents numéros، يعني لازم تدخل تما وتشوف. مصدر حيازه، كل واحد منين يشرى، كاين اللي شرى من كنيس، كاين اللي شرى من marketplace، كاين، المهم تصرح لهم منين جبتو. وفي الاخير اديها البلدية، قاليزيها وعيط ال numéro هذا ودي rendez-vous. اللي يسحق الورقة هذه راح نطلعها في Google Drive، هكذا ندير له lien، اما نحطها في ال groupe تاع تيليجرام ولا نحطها في القناة تاعي تاع الانستغرام. هذه ما فهمش حاجة ولا خلي لي la question تاعك هنا في التعليقات، من بعد نزيدو نديرو فيديو ونشرحوا الكواغط هذه كيفاش منا ومنا. هكا l'équipe، تبعوه ملاوي باش يلحقكم جديد، و j'espère هادو les vidéos راهم يعجبوكم. ما عليك تخلي follow و commentaire شباب. السلام عليكم.